आखिरी बल्कि हमारे मुसाबक़े के आखिरी मुसाहिब दर्जा अरबी सौम के एक तालिब इल्म फुरकान हरदोई का नाम पेश करते हैं कि वो आए और बरिवायत हफ्स बतरीक़े उबैद बिन सब्बाह मिन किताब शातिबिया तरतीलन तिलावत कलाम पाक पेश करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द आतैना दाऊद वसुलैमान इल्मा। वक़ाल अल्हम्दुलिल्लाहि अल्लज़ी फ़द्दलना अला وورث سليمان داود صلى عليهما سلام الله عليهما. وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. جميل جميل الله الله سبحانك يا رب ما شاء الله. إن هذا لهو الفضل المبين. نعم نعم فضل الله عليك ما شاء الله. اللهم زيدك. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. ما شاء الله الله عليك. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا ادخلوا مساكنكم. الله سبحانك الله أكبر تكبير. صاحبتكم السلامة والعافية اللهم زيدك. نعم نعم. لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. الله الله اذكر الله جل جلاله وعم نواله. اللهم
اللهم زيدك. نعم نعم نعم. ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. ابدعت ما شاء الله. اللهم زيدك. نعم نعم. الله الله الله. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك. ايوه جميل جميل جدا. مستوى جميل. ربنا اوزعنا ان نشكر نعمتك. الله الله وفقنا يا رب. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. الله الله اكبر. تكبير. ما شاء الله. ايها القارئ مهلا مهلا. هؤلاء المستمعون لن يملكوا على انفسهم. ما شاء الله. اللهم زيدك. وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم ادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اصلح لنا فيهم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم نعم. الله الله. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. الله الله الله. ما شاء الله. سبحانك يا رب. اللهم زيدك. افتح الله. نعم نعم. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. الله. تكبير تكبير. نعم. زدنا وأعيد ثانيا هذه الآية المباركة. زادكم الله. نعم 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 نعم. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
شاء الله. سبحانك يا رب. نعم نعم نعم. ادخلوا الجنة ادخلوا الجنة نعم أحسنت أحسنت. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. الله. أيها المستمعون، أنتم وأزواجكم تحبرون، وهذا القارئ لقد حبرت هذه الآية، أنتم وأزواجكم تحبرون. ما شاء الله بإذن الله. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين. الله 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 الله. سبحانك يا رب. ما شاء الله. تلذذت الأعين باستماع هذا. ما شاء الله. الله يبارك فيك. ما شاء الله. قرت أعيننا. ما شاء الله. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين. والله العظيم جميل جدا. مستوى جميل. ما شاء الله. اللهم زادكم الله علما وعملا وفنا. وأنتم فيها خالدون. وأنتم فيها خالدون. ما شاء الله. هنيئا لكم والمستمعين جميعا. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة. نعم. الله أكبر. جنة صوت. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. ما شاء الله. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. الله أكبر. ما شاء الله. الله يبارك فيك. يسعدك. الله أكبر. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. الله ما شاء الله سبحانك ما شاء الله. نعم نعم تذكرت الشيخ صديق المنشاوي رحمه الله ما شاء الله متعنا الله بعلومه وفيضه. نعم رحمه الله. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. تكبير تكبير. القارئ المبدع ما شاء الله. اللهم زيدك. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. الله صلى على حبيبي. اللهم صل وسلم على سيدنا النبي ما شاء الله. نعم نعم نعم. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. الله أكبر. سبحانك يا رب. الله الله. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما أيوة نعم نعم. وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.